صباح الفل عليكم. النهارده هنعرف ايه اللي بيحدد حجم العدسة وسعرها. اللي بيحدد حجم العدسة وسعرها هي شوية حاجات كده، منها الخامات اللي بتتصنع منها العدسة زي البادي ماتيريال بتاعتها والازاز اللي بيكون موجود جوه العدسة، وكمان البعد البؤري مقارنة بفتحة العدسة اللي كنا اتكلمنا عنهم قبل كده في فيديو ازاي تقرا العدسات. هسيب لك اللينك بتاعه في الديسكريبشن تحت، ولكن خلينا نفتكر مع بعض احنا كنا قلنا عنهم ايه. تاني حاجة هي البعد البؤري او الفوكال لينس، والفوكال لينس هو نقطة تجمع الضوء تحديدا العدسة الوسطى او المركز البصري للعدسة للسنسور، وكل ما تقل المسافة او الرقم ده كل ما كانت الرؤية اكبر، وعلشان كده البعد البؤري دايما هتشوفه على الكاميرا عبارة عن رقم واحد زي 50 مللي او متغير مثلا زي 24 70 مللي. نيجي بعد كده لفتحة العدسة، وفتحة العدسة هي المسؤولة عن كمية الضوء اللي بيدخل لسنسور الكاميرا وبيكون الصورة، وكل ما كان رقم فتحة العدسة قليل كل ما هيسمح بمرور كمية ضوء أكبر للسنسور وهيدي لك مجال للرؤية أوضح ولكن في مساحة معينة. قبل ما نشوف مع بعض إزاي بتشتغل في الكاميرا خلينا أديك مثال بسيط يوضح ده. أنت لما بتكون ماشي في الشمس وبتحتاج تقرا حاجة بتحس إنك مش قادر تشوفها كويس من كمية الضوء اللي حواليك، فبتبتدي تضيق عينك عشان تقدر تشوفها كويس زي ما أنت عملت كده بالظبط، وهنا أنت بتقلل كمية الضوء اللي بتدخل عينك عشان تقدر تشوف الحاجة دي، وفي نفس الوقت هتلاقي نفسك لسه شايف كل حاجه حواليها عادي. بعد كده انت دخلت مكان الاضاءه فيه قليله، فهتلاقي نفسك بتفتح عينك تلقائي على اخرها عشان تقدر تشوف كويس، وهنا عينك بتحاول تجمع اكبر قدر من الضوء عشان تقدر تشوف منه. ولو انت مركز على حاجه واحده وقتها هتلاقي نفسك انك مش شايف بقيه الحاجات بتفاصيلها او شايف اكنها بلور كده، وهو ده اللي بيحصل بالظبط في العدسه. كل عدسه بيكون موجود فيها مجموعه شفرات بتفتح وتقفل بالمقدار اللي انت بتحدده ليها، والشفرات دي هي اللي بتتحكم في كميه الضوء اللي بيمر من خلال العدسه للسنسور، وهي اللي بتحدد عمق مجال الرؤيه. مجال الرؤيه عندنا هنا بنسميه الفوكس فيلد او المجال اللي بتكون مركز فيه الصوره عليه، وبيكون موجود على العدسه زرار للتحكم في نظام الفوكس ده تقدر تستخدمه مانيوال او اوتوماتيك. والنهارده احنا هنتكلم عن العلاقه ما بين البعد البؤري وفتحه العدسه، وكمان حاجه مهمه وهي طول قطر فتحه العدسه او الدايمتر اوف ايرس، وهم بتحكمهم علاقه لطيفه بتتجمع في المعادله دي. البعد البؤري على فتحه العدسه يدينا طول قطر فتحه العدسه اللي نقدر نعرف منه تقريبا هيكون حجم العدسه قد ايه. فاحنا هناخد مثال مشهور جدا موجود حوالينا وهو عدسه الكانون ال70 200 الاف 2.8، فهنلاقي ان العدسه على 200 مللي بيكون طول قطر فتحه العدسه تقريبا 7 سم، واحنا طول قطر العدسه الكلي عندنا هو 9 سم تقريبا، وكلنا عارفين قد ايه العدسه حجمها كبير وكمان وزنها مش خفيف خالص حوالي كيلو ونص، وثمنها برضو مش قليل حوالي $2000. وعلشان يتعمل عدسه البعد البؤري بتاعها اكبر من 200 مللي ويكون فتحه العدسه بتاعتها على الاقل تساوي 2.8، فده هيكون صعب جدا من حيث حجم العدسه ووزنها وكمان اكيد سعرها. ولكن خليني اقول لك ان سيجما عملت في 2008 عدسه 200 500 اف 2.8، وده اللي يخلي قطر فتحة العدسة على ال 500 مللي يوصل ل 18 سنتيمتر تقريبا، فهنلاقي العدسة طول قطرها 23 سنتي وطولها 72 سنتي تقريبا، وزي ما هو واضح ان حجمها كبير جدا فكمان وزنها واصل لحد 15 كيلو ونص تقريبا، وبناء على ان حجمها كبير ووزنها تقيل فتمنها ما كانش خفيف خالص، فهو واصل ل $26,000. وبكده نكون عرفنا ايه اللي بيحدد حجم العدسة وسعرها. لو عندك اي سؤال عن العدسات تقدر تسيبهولي في كومنت وانا هرد عليك، واشوفكم الحلقة الجاية.